في ناس وضعها هيك، فلان سافر وما قال، ليش كنت ناوي توصله للمطار؟ فلان تزوج وما قال، أكيد كنت ناوي تساعده بتكاليف العرس، ما هيك؟ فلان بنى بيت وما قال، أكيد كنت ناوي تشمر عن إيديك وتساعده بالتبليط ودهان. فلان عمل وفلان ساوى وما قال، وليش ما خبرنا؟ للأسف هذه حال الكثيرين. النصيحة: افرح لفرح غيرك حتى لو ما شاركك التفاصيل. اللي بيخبرك بيكون معتبرك قريب أو محتاجك، واللي ما بيخبرك بيكون إما هذا طبعه أو بكل بساطة مش مهم إله إنك أنت تعرف. واحد من اثنين، يا تطنش وتبارك، يا تسكت وتبعد وبلا ما تشارك. الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم بنات تزل في الله، مرحبا بكم في مطبخ وتدبير سمية. نتمنى تكونوا كامل بخير بصحة جيدة ان شاء الله. نتمنى الله فيديو تاعنا تاني نتلقاكم باحسن الظروف باذن الله تعالى. جيتكم فيديو جديد، نهار جديد، جيتكم نقاسم معكم يعني مشترياتي من الخضار، يعني مشترياتي الاسبوعية، يعني قادرة تفوت لي حتى بالك 13 يوم 14 يوم الله اعلم. يعني ماشي دائما ناكل الخضار على بالكم، كل خطره يعني كيفاه. دوكا رانا يعني البرودة، يعني شوية برودة، يعني نغيروا شوية. ساعات نطيبوا لوبيا بيضاء، ساعات نطيبوا عدس، ساعات نطيبوا الشوربة، يعني كل خطره كيفاه، ماشي دائما ناكلوا الخضار. donc هنا كيما راكم تشوفوا جاب لي هنا 2 كيلو تاع طماطيش، قال لي لقاها 10,000، لا جاب لي 2 كيلو يعني ب20,000. ولوبيا على ما اظن دوك نسقسي 30,000 الكيلو، جاب لي هنا حق 20,000. هذا ما كان voilà كيما راكي تشوفي، يعني نعطي لكم الاسعار باش تدوا فكرة. هذا ما كان الحار على ما اظن 22,000، جاب لي هنا حق 12,000. voilà هنا زروديه 10,000 جاب لي كيلو. voilà الاخر شوفلور على ما اظن لي راستا شوفلور ب15,000. هنا باش جبت له صراحة ما جابليش، عندي اساس حبيبات في الجدار راح جاب لي، دوك نسقسيه شحال يدير الكيلو. ما شفاش، قال لك ما شفيتش. voilà معليش ندير جهة على ما اظن يكون رخيص خاطرش الموسم تاعو. بالنسبة للطرشي يدير 15,000. voilà هنا جاب لي خيار، voilà جاب لي خيار. بالنسبة للخيار جاب لي قال لي يدير 8,000 الكيلو. هنا ما لحقش كيلو، مانيش عارفه شحال لحق هذا. donc كما قلنا انا حاجة اللي فرحتني بزاف بزاف السلق، قلت له جيب لي السلق، ولكن جاب لي غير واحدة مانيش عارفه لا. والحشيش البارح كي حبطت البلاد ما لقيتش كامل، حوست كامل على الحشيش ما لقيتوش، مانيش عارف علاه ما جابوش. voilà جاب لي الربطه تاع قزبر، ربطه تاع معدنوس، voilà ووحده تاع السلق. voilà على بالكم جوازاتو كامل. وجاب لي راس تاع الشلاضه، ما سقساش شحال الكيلو، ولكن هذا الراس سقمت له 10,000. voilà الراس صغير ماشي كبير. voilà donc بالنسبة للوبيا قلنا اللوبيا شحال دير. voilà هنا جاب لي الزيتون حق 40,000، الزيتون هذاك الكبير. voilà هو يحبو، انا ما عندي حاجة فيه، هو يحبو. donc من بعد ان شاء الله نخدمو ان شاء الله. شوفوا جابو في ال marché، جاب هنا حق 40,000. voilà دوك نقولو شحال يدير الكيلو، شوفوا شحال مليح يغير. 20,000 الكيلو، جاب لي 2 كيلو ب40,000. voilà يعني راه وقته اللي تحب تشري. voilà كي تشوفي انا ما عندي حاجة فيه، ولكن على بالكم يعني جاب كيفاه يشري الخضر تاعي، يعني بدون اللحوم، ما شريتش اللحوم. ان شاء الله من بعد انا نروح نشري اللحوم ان شاء الله، نشري شوية سكالوب هكا، نشري شوية دجاج، هذا ما كان بس يعني ما نفوت هكاك الشهر. بالنسبة للخضر هذا كما قلت لكم قادر تفوت لي سمانه، قادر تفوت لي يعني بالك اكثر. donc يعني رانا دوكا يعني ندخلوا يعني البخوليات، شوية شربه، شوية لوبيا بيضاء عفوا، شوية عدس، نفوتوا يعني الشهر تاعنا، يعني ونوعوا في الاطباق، يعني واحد يسيي كيف يقتصد. donc الدعوة راهي غالية، كل مرة يعني نطيبوا حاجة، يعني ما نضيعوش، اكيد نطيبوا حاجة اللي يحبوها وليداتنا. كما قلت لكم في الفيديو يعني اللي فات واش بقى لي يعني من المواد الغذائية في الشهر اللي فات، يعني نطيبوا حاجة اللي يحبوها وليداتنا، يحبوها ازواجنا، تحبوها عائلتنا عفوا، وفي نفس الوقت ما نبذلوش وما voilà من كما يقولوا. ما نقعدوش للجوع. voilà، donc نخمل ننظم الخضار تاعي. على بالكم كامل، يعني بلا ما نوري لكم يعني التنظيم تاعي. بالنسبة لهكا الفلفله هكا كي تكون نقية هكا ما نمسحها ما حتى حاجه، راهي تبان نقيقيه. voilà كما راكم تشوفوا. voilà ساعات هكا كي تكون حاجة هكا نقيقيه بلا ما تعيي روحك ندوزها، يعني نصور لكم على لوحدها. هنا جاب لي غير جوج، يعني نحبو شحال نحبو الجواز هكا مع كريات هكا تاع الدجاج ولا فيها قليله هكا تاع الدجاج يجي بزاف هايل. ولا ان شاء الله نشارك معكم الكباب تاع، قولوا لي الكباب تاع البسباس يجي بزاف بنين، صدقوني. قولوا لي يعني شت ما كاش ما يمكنش الوصفات، donc c'est pour ça مانيش ندير الوصفات. voilà donc نخمل كامل الخضرة تاعي نعاود نرجع لكم. بالنسبة للشلاضه دائما يعني نحي لها هذا يكون هكا شوية مزبال ونغطيها هكا بالسربيته بالشكل هذا، يعني تقعد لي هكا كفريشكا. ونزيد عليها sachet congélation، نديرو لها papier absorbant، تقعد لكم هكاك. donc هذا بيشرب هذيك اللذة تاع فريجيدير تاع الثلاجة بالشكل. voilà كما راكم تشوفوا. بالنسبة للشلاضه، بالنسبة للحشيش تاعي ندير هكا papier هكا رقم الصوص هذا نسبق هذا، يعني ما يكونش مشمخ، يكون ناشف. voilà بهذا الشكل هذا. نزيد واحد الشكل هذا، ونزيد هذاك الكزبر هو اللي نخلوه من فوق. نعرفو الكزبر تاعنا ولا نعرفو الكزبر عفوا سمسم يعني يدبر. donc انا هادو جوج غطات يشدوا لي هكاك يومين حتى 3 ايام. الطريقة هذه يعني تشد لك شوية، يعني اذا فريجيدير تاعك قدري يعني تغلفيهم كامل وتحطيهم في العلبة. انا ما حبيتش نخسر ال papier autant يعني ما يبقاوش عندي يعني في الثلاجة، donc درتهم بهذه الطريقة. الشوفلور ندير له ال papier هذا transparent كذا، ما نطيبوش يعني في يومين ولا 3 ايام. ندير له الطريقة هذه، نغطي له كامل الوجه تاعو ولا هذه الورده هذه البيضة، نخلي له غير هذه الجهة التحتانيه. voilà كما راكي تشوفي. voilà يقعد لي هكا يعني 3 ايام حتى 4 ايام، بلا ما يسود لي من الفوق هكا. نخلي له كما قلت لكم هنا. بالنسبة لهذا السلق يعني دوك نقطعو كامل. voilà نخبوه في congélateur، يعني كي congélateur عفوا، كي نسحقو نجبدو عندي واجد. دائما السلق انا نبغيه يكون عندي واجد في المجمد، باه كي نسحقو يعني ندير هكا الحشوات ولا ندير هذوك les boules تاع السلق كامل يكون متوفر عندي. voilà هما المشتريات من الخضار. voilà اللي خصصت لها الميزانية تاعها يعني 200,000. هذيك 200,000 دائما تبقى لي منها. voilà ساعات يعني يجيب لي حق 50,000 تاع سكالوب، ساعات يجيب لي voilà. اليوم ما جابليش الثوم، قلت له جيب لي الثوم جيب لي بصل، ما جابليش. ولكن هذاك الصرف اللي بقى لي من هذيك 200,000 هادو كامل جاتو 170,000. شوفوا يعني voilà الصرف هذاك اللي بقى لي نشري منه كيلو تاع بصل. voilà ونزيد على هذاك الصرف نكمل بطاطا، نلحق يعني قيس كما قلت لكم اسبوع ولا حتى يمكن اكثر تاع مشتريات من الخضار. voilà كما راكم تشوفوا. هنا الحشيش حاجة اللي فرحت لي كامل بزاف، الحشيش والاخر نقولوا ليه هذاك السلق. voilà كما قلت لكم دائما ندير الطريقة هذه. voilà كي تكون عندي كمية قليله نعرف روحي نستعملها في الاسبوع، كي يكون عندي يعني كمية كبيرة هذاك المعدنوس دائما نقطعو قطع صغار نديرو في boîte اللي تكون محكمة الاغلاق، نسبق عليه بالشكل هذا papier absorbant. voilà نديرو في الثلاجة. voilà كي نسحق المعدنوس نلقاه عندي واجد. voilà يعني دائما هذو التجهيزات المسبقة يعني مليحة. Voilà، donc هذو هما مشترياتي الخضار الاسبوعيه. كما قلت لكم نعاود لكم، يمكن تكون يعني فايته الاسبوع، ان شاء الله نشارك معكم ان شاء الله اذا حيانا ربي مشترياتي الشهرية من المواد الغذائيه، من مواد التنظيف كما والفتوا معايا. استودعكم الله حبوبتي، ما تنساوش اكيد بال j'aime، اكيد ال j'aime هو اللي يحفزني، اللي يشجعني باه نزيد نستمر قدام، بالتعليق ديالكم الشابين حلوين كما نتوما، بالدعوات ديالكم، ربي يفرج عليا وعليكم ان شاء الله. استودعكم الله حبوبتي عزيزتي، الى اللقاء.